أهلا بكم في بودكاست جديد من مبادرة مصر إيجابي. النهاردة هنتكلم عن واحدة من أكتر الشخصيات الملهمة في الرياضة المصرية، فريال أشرف، أول مصرية تحصل على ميدالية ذهبية في الأولمبياد في لعبة الكاراتيه. فريال اتولدت يوم 16 فبراير سنة 1999 في القاهرة. من وهي صغيرة وهي بتحب الرياضة، وبدأت تمارس الكاراتيه وهي عندها 8 سنين. كانت بتمارس اللعبة بحب واجتهاد، وده كان سبب في إن مدربيها شافوا فيها موهبة كبيرة. سنة 2019 فريال حققت إنجاز كبير لما حصلت على برونزية بطولة العالم للكاراتيه في مدريد، وده كان بداية لمسيرتها العالمية. قدرت بعدها تشارك في أولمبياد طوكيو 2020، واللي كان مؤجل من السنة اللي قبلها بسبب جائحة كورونا. وفي الأولمبياد فريال أثبتت إنها مش بس لاعبة كاراتيه ماهرة، لكن كمان عندها روح قتالية عالية. في النهاية قدرت تفوز وتحقق لمصر أول ميدالية ذهبية في الأولمبياد في لعبة الكاراتيه. بعد الفوز ده فريال بقت أيقونة للشباب المصريين والمصريين عموما. نجاحها كان دليل على إن الاجتهاد والإصرار ممكن يحققوا المستحيل، وإن الشباب المصري قادر يوصل للعالمية. فريال مش بس بطلة رياضية، لكن كمان مثال للإصرار والعزيمة. قصتها بتعلمنا إن الأحلام ممكن تتحقق مهما كانت صعبة، وإن طريق النجاح بيبدأ بخطوة صغيرة. شكرا من إنكم كنتوا معانا النهاردة، واستنونا في بودكاست جديد وحكاية جديدة من حكايات النجاح المصرية.